مرحبا بكم في سي بي سي بنا، معكم شيف وجدي بركوز في المطبخ التونسي كالعادة. شوية تصنيف في رمضان شيخكم، شوية بنة، شوية روسيتات سهلين وأمورنا واضحة. بالنسبة لليوم روسيت سهلة برشا. مشيت للمارشي لقيت طرف شوية سبادون، قلت باش نعمل بيه دو بلا اون ان بلا. كيفاش دو بلا اون ان بلا؟ معناتها باش نعمل اسبادون في الصوص والاكومبانيمون نتاعو ساسخا المقرونه نتاعنا. اما هو كيفاش باش يطيب نوريكم من بعد. وبالنسبه للديسير باش نعملوا الدبله ولا وذنين القاضي. شنو وذنين القاضي؟ هذوما يسميوهم وذنين قاضي خاطر يزون لا فورم نتاع الوذنين. معناتها سي ان ديسير حلو نعملوه برشا في رمضان ويتاكل برشا، سورتو في السهرية مع كويستي مع قهوة عربي والكل. سي ديليس. تنوريكم كيفاش نخدموه ونحضروه ونطيبوه ونشحروه. بالنسبة توا مانيش باش نبدا بالكوجينة، باش نبدا بالباتيسري خاطر هو اللي باش يشد اليد. المقرونة بالاسبادون 10 مينوت غون ماكسيموم يكون حاضر. تحط الماء نتاع المقرونة تسمط، حطيت الماء نتاع المقرونة تسمط، صوص تيب سبادون تيب معاه، من بعد صوتي كل مع بعض. معناتها غران ماكسيموم 10 مينوت لو طون تاع ليبوليسيون ولو طون تاع ترتيب المقرونة تجي قد. باه تو باش نبداو بالأذنين القاضي. أذنين القاضي سي اون بات فريش كيما نقولوها. سي اون بات فريش معناتها تنجم تعمل بها اللازانيا، تنجم تعمل بها الرافيولي، تنجم تعمل بها بليزيور شوز. توا اليوم انا هنا خذيت 500 غرام دو فارين عليهم 5 كعبات عظم. انا باش نعمل شطرهم خاطر سي ترو، سي اون تري غروند كونتيتي. انا باش نعمل 250 غرام فارينه. بون افي دو نعرفهم قداش 250 غرام فارينه. عليهم اونتر زوز و 3 كعبات عظم. معناتها تتلملي البات با بلوس كو سا. معاهم شويه سكر فاني مش برشا، معاهم الملح خاطر البات نتاعنا تحب الملح. فوالا. وما يتعجنش بالماء اللي هو اللي باش يعجنو هو العظم. معناتها البات نتاعنا تتعجن كان بالعظم. لهنا نحط كعبتين عظم، ونشوف كيفاش بتتلم البات. هذه بنينه برشا، سورتو تنجم تخدموا منها اون تري تري غروند كونتيتي، تحضروها وقت اللي حاجتكم بها تشحروا وتاكلوا. معناتها ما تستحقش كيما نقولوها معناتها تشحر كل وقتها. لأني نحس البات مازالت يابسة، نزيدها كعب عظم أخرى. يسوفي يتم بالعظم البات. الفاني حاطيناه باش ينحي الصفورية متاع العظم. هوني البات بدات تتلملي، ريتوها تكون يابسة شوية. راهو كي تعملوا 500 غرام دو فارين وكعبتين و5 كعبات عظم تلملكم فاسيلمون. فوالا. تلمت البات امورها واضحه. باش ندوب، باش نعجنها شويه على البوست دو ترافاي باش تولي لي هوموجين. لتوها البات يابسه، لازمها تكون يابسه البات، لازم تكونش تكون طريه. هذه نجمو نعملو بها كما قلت لكم قبيليكا
اللازانيا نجمو نعملو بها لي غافيولي، اما يسوفي خدمت بكدا البات نتاعك ما عادش تخاف منها. هوني البات لمت هاك شفتوها، فوالا. شلون باش نعمل توا؟ باش نخليها ترتاح 2-3 مينوت، نعملها دي بتيت بول باش تسهل الخدمة، ونخليها ترتاح 2-3 مينوت تهجى شوية الفارينة، ومن بعد نخدمو الوذين القاضي ولا الدبلة، عندها زوز أسامي في تونس. فوالا لهنا حضرت البات، علاش نخليها ترتاح 2-3 مينوت؟ باش الجلوتين يعطيني طوع من بعد في الحلين، معناتها من بعد ما يقعدليش، معناتها تقعدليش البات ما نجمش نحلها، لازم اي بات ترتاح. خليها ترتاح. اونتخ طون نحضروا السلعه نتاع المقرونه بالاسبادون. بالنسبه للمقرونه بالاسبادون باش نحضروا لها صوص طوماط. هي صوص طوماط نتاعها فيها طماطم معجونه، ثوم ورند، سورتو مادام عندنا باش نعملوا معناتها مقرونه الثوم ورند لازمهم يكونوا موجودين. جربوها وتشوفوا قداش تبنى مقرونتكم. راهو ثوم ورند ما عندكمش فكره قداش تبني الصوص. هوني عندي المقله، خذيت بصل، خذيت طماطم مكعب، شويه فلفل بالعبيد، ثوم، طماطم معجونه والرند. معناتها البلا نتاعنا ساهل وما يطلبش بوكو دانكريديون كيما نقولوها. لهنا البصل مش باش يتقص كالعاده، هوني البصل باش نقصو كيما السباغيتي، معناتها باش يتقص كله بالطول وما نحطوش برشا بصل. معناتها شتا كعبه بصل اون برانسيب تزازيها البريباراسيون نتاعنا. فوالا نحطو الزيت يسخن، نحطو بزيت زيت خاطر نقراو حسابنا اللي هي باش تعد عليها زادة المقرونة. نحطو شوية زيت زيتونة. فوالا هوني البصل قسيتو بالطول. الطماطم مسسخة لا ميم شوز، نخلي لها البيدونكول نتاعها هذيك خاطر باش تسيب لي الماء في وسط الصوص حاجتي بها. تعمل لي مويمون في عوض نعمل مويمون بالماء، نولي نعمل مويمون بالطماطم اللي عندي. فوالا هوني شو باش نعمل؟ الزيت قاعد يسخن، نرمي فيه الرند. الرند كي ترميه في الزيت يفوح الزيت نتاعك ويسيب، خاطر نعرفوا الرند اللي يبارفيم بوكو. حطه في الزيت وتشوفوا كيفاش يفوح لك المقرونه نتاعك. هوني صاي الطماطم قصيتها، البصل قصيته، اش قعد لي كان باش نحط الثوم والرند ونبدا البريباراسيون نتاعي. انا تو نخلي الزيت يسخن باش هكاكا ديريكتومون كي نرمي البصل نسمع حسه. نخلي البصل يتقلى مليح. ريتو كونتيتي تاع زيت حطيتها خاطر المقرونه تجي كيما نقولوها احنا في تونس مزيته شويه، معناتها فيها بزيت شويه بزيت، هي اللي باش يبننها مع الثوم والرند والكل. هوني البصل قاعد يتقلى، نجي لهنا نحط الثوم. سافا شونجي المطعم والجو والكل باش يتبدل، تو تولي حاجه اخرى.
تشم الرند، تشم الثوم، تشم معناتها سيء، بديت نشم في ريحة المقرونة لأن هنا هوني أنا عندي هنا ريحة المقرونة. نحط طماط كونسونطري، فوالا نقليها مليح. التفاح مش تو باش نحط حتى نكمل نحط الطماطم والكل وقتها نفوح. فوالا لهنا البصل تقلى، الطماطم تقلت في وسطها، نجي نحط الطماط الفريش ونفوح. معناتها ريتوها كلها مقصوصة كيما المقرونة اللي خذيتها. هوني نفوح. عندي راس الحانوت، نحط اون تري بون كونتيتي خاطر نقرا حسابي اللي هي عندي صوص طوماط نتاع الاسبادون وعندي سباغيتي باش تتعدى تصوصا فيها، معناتها لا كونتيتي اللي باش نحطوها تكون جينيروز شويه. باش نحطو الملح ونحطو الفلفل الاكحل. هوني الصوص متاعي تحضرت. هوني الصوص متاعي حضرت باش نرمي. ما نحكي لكمش على الريحة اللي موجودة. نحط لي ترانش ديسبادون في وسطو. الاسبادون فيه ساعتيب ما فيش روح، ونحط معاه مش برشا ماء، شوية ماء. الماء هذاك هو اللي باش يخلي الاسبادون يطيب. نغطيها ونخليها تطيب سلة سلة. هوني نرجعو للدبلة. لهنا البات ارتاحت، لهنا بالنسبة حلين الدبلة. نحط انشاء، ما تتحلش بالفارينة، راهي تتحل بنشاء. ونحل البات متاعي بالطول. راهي بور للحلين ماهيش ساهلة على خاطر لازم تطبعها تطبيع، وديما بنشاء. وتحرك البات متاعك ما تخليهاش تلصق على البوست دو طرافاي. قد ما تحلها جويدة قد ما تجيك باهية. فوالا نحلها جويدة لو ماكسيموم. باش من بعد تشوفوا كيفاش كي تدخل الزيت كيفاش تنفش. هو اللي باش ينفجها هو العظم. ومن بعد لو غو كروستيون سي ان غو اكسبسيونيل. فوالا البات تحلت هاكا ريتوها جويدة. مازالت خشينة شوية باش نزيد نجودها شوية، خاطر قد ما تحلها جويدة قد ما يعطيك ان بون ريزولتا. فوالا
ريتو الطرف هذايا باش يعطيني ابوبري 5 بياس، كان مش اقل شويه. نقص باش نسوي البات ونجي لهنا نقص دي بوند ماهمش عاليين برشا على خاطر هي راهي في الكوشه تزيد تعلى. فوالا نزيد نقص شوي. الطرف هذايا اللي قسيته عطاتني 6 بياس. هوني شنو باش نعمل؟ باش نبدا نحط الزيت يسخن. نفقد لسبادون اللي قاعد تجيب سله ما نحكي لكمش، والريحه اللي طلعت ان ديليس. لا كويزين حط طيب. لا كويزين معناتها كي تعطيها دو لامور، تعطيها لا توندريس، طنجرتك تبدا شيخ عليها كيفاش تطيب، كيفاش الميجود، كيفاش عامله جو. فريمون معناتها elle va te donner beaucoup de choses. هوني الزيت متاعنا قاعد يسخن. شنو باش نعملو؟ باش نبداو نقليو الدبلة. لهنا ناخذ شوية ماء، الماء هذاك باش نلصق بيه الدبلة. ريتوها جويدة، لهنا نزيد نجود فيها لو ماكسيموم بشوية بشوية من غير ما ننزل عليها. معناتها نجود البات من غير ما ننزل عليها باش ما تتقطعليش، وقاعدة تعطي فيا في التوع. فوالا باهي. لهنا اش نعمل؟ لهنا ندور على صبعي دورة صغيرة، ومن بعد نكبر في الدورة، ومن بعد هذايا نلصقو بشوية ماء لهنا كيما هكا. نحط شوية ماء لهنا، فوالا، ونلصق البات. لصقها مليح البات خاطر باش ما تتحليش في الزيت. هوني خليت فرقيتة باش نحط الفرقيتة في وسط البريباراسيون تاعنا. بدا يسخن الزيت. شو باش نعمل؟ باش نرميها ونحلها من ناحية الفرقيتة كما هي تتحل كومبليتمون. هالا ريتوها. نعاود لكم كعيبة أخرى، نزيد نجبد شوية باش نطول فيها. كويسون تاعها راهي ما تتطلبش برشا كويسون. نسكر على صبعي كل مرة نطول شوية. فوالا نجي لهنا نعمل شوية ماء، نلصقها بيديه بالماء ونرميها في الزيت ونبدأ نحلها باش تتحل في الزيت كيما هكا، ونتبع الكويسون تاعها خاطر هي راهي في ساعة تطيب. ريتوها سهلة مهلة. سكر على صبعي كل مرة نطول شوية ونجي لهنا نحط شوية ماء نلصق بها البات بكدا، ونجي نحط الفرشيطة نرميها في الزيت وندور. فوالا لهنا نتفقدهم نخليهم دوب ما يحمروا خاطر يخرجوا دوري شوية، ما يخرجوش حمر برشا.
نكمل الكعبتين هذوما ونرجعوا للسبادون. هلا نجي لهنا كالعادة نطول شوية، نحط شوية ماء نلصق به الباط وندورها في الزيت. لهنا عندي كعبتين طاب لازمني نخرجهم. هلا نخرجهم. ريتوها الدبلة والبنة فاش متاعها هليك خوستيونت. فوالا نكملو الكعبتين اللي عندي. معناتها كل بول باش تعمل لي ابوبري 6 7 كعبات. معناتها عندي لهنا 4 بول مازالوا 28 كعبة. معناتها 250 غرام فرينة تعمل لي ابوبري 28 كعبة دبلة. كي تكون صغيرة كيما هكا. فوالا نخرج الكعبتين الاخرين اللي طابوا. نكملوا الكعبة الاخرى. كانوا قبل يعملوهم كبار برشا، كانت الكعبة والتوا يبيعوا فيها في تونس كعبة كبيرة هكا كيما هكا الكعبة وعالية كيما هكا ناكلوها 2 3 بيرسون. فوالا الدبلة متاعنا حضرت أمورها واضحة. ناقص توا كان باش نشحرها. الشحور متاعي ديما نقولكم تعملوا صحفتين سكر صحفة ماء 10 مينوت بعد ديبيليسيون وقت اللي يبدا يغلي 10 مينوت تخرج الدبلة متاعك، تخرج تنحي السكر متاعك من فوق الغاز. فوالا الدبلة حضرت اكريتوها. معناتها كالكو زيزامبل اللي عندي. لهنا عندي شحور باش نشحرهم ونعملهم شوية جرجير من فوق وهذا كله باش تشوفوه من بعد. نرجعوا توا للسبادون. السبادون قاعدة يطيب سلة سلة وما نحكي لكمش على الريحة اللي طالعة تاع الصوص والسبادون اللي قاعد يطيب والكل. هوني باش نزيد 2 3 مينوت نحي الاسبادون ونحي معاه شوية صوص ونصوتي المقرونة متاعي معاها من بعد. معناتها أنا توا باش نحي الاسبادون. نحي الاسبادون نحطو في معون وحده ومن بعد نصوتيها شوية في الصوص هذيكا. نعمل دريساج متاعي معها قرينة فلفل بالعبيد اللي باش نرميهم من توا يطيبوا شوية. يقعد لنا الدريساج والديكوراسيون. هذا المنيو بتاعنا تاع اليوم. يقعد لنا الديكوراسيون والدريساج تشوفوا هذا كله بعد فاصل. نرجع لكم بعد فاصل. رجعنا لكم بعد الفاصل. المقرونة متاعنا بالاسبادون ما نحكي لكمش حضرت ريحتها فوحت البلاتو. جماعة مازالوا دايخين وفاشلين وكل ما نحكي لكمش. المقرونة متاعنا قلنا عملناها سهلة 2 زون. عملنا الاسبادون طيب في الصوص شوية زيت زيتونة شوية زيت ثوم ورند وبصل كعبة طماطم كعب شوية طماطم معجونة قليناهم حسب ندوب الشماء باش طيبنا بيهم ليزاسبادون بتاعنا. من بعد خرجنا الاسبادون مع شوية صوص. صوتينا المقرونة في وسط الصوص هذيك وخرجناها وحطيناها في طبق زيناها قرينة فلفل بالعبيد. اعملوها وتفكروني. بالنسبة للدبلة راك شفتوا الدبلة هاهي. معناتها سي ان ديسير تيبيكمون تونيزيان بنين برشا وسهلة فيغ. خذينا تاخذوا ابوبري
250 جرام فارينة، عليهم 3 كعبات عظم، تعجنوهم مليح مليح مليح، تخليها من بعد تعملهم ديبول، تخليهم يرتاحوا، تعملهم ديبول تخليهم يرتاحوا، ومن بعد تاخذ كل بول تحلو بشوية نشا، تحل مليح، تخليها ورقة جويدة بيداء، هاك شفتوا كيفاش حليناها الورقة جويدة، ومن بعد تلفوها في ديكم، تحطوا تقليوها في الزيت، فرقيتها تحلوها شوية باش تتحل وتتنفس كعب الدبلة، ومن بعد شحناها، عملنا لها شوية جرجين من فوق مع كويستي ولا قهوة عربي، فكروني سان ديليس، وحتى في العيد نعملوه ويحبوه برشا العباد. ان شاء الله المنيو بتاع اليوم عجبكم، وان شاء الله نشوفوكم في حلقة جديدة، ونقول لكم شاي طيبة وصحة شبيركم المسبق.